سنتعرف في هذا الفيديو على شاشة العداد المشترك وأهم خصائصها. يتكون العداد المشترك من شاشتين لعرض المعلومات عن حالة السيارة وحالة القيادة واستهلاك الوقود. مكونات العداد المشتركة: شاشة العرض الرئيسية، والتي تعرض معلومات القيادة الأساسية مثل سرعة السيارة ومقدار الوقود المتبقي. مدى القيادة: يعرض المسافة القصوى التقديرية التي يمكن للسيارة أن تقطعها بكمية الوقود المتبقية. شاشة عرض المعلومات المتعددة، والتي تعرض معلومات إضافية تسهل القيادة كحالة تشغيل نظام الهايبريد وشاشات الأنظمة المساعدة على القيادة. أضواء التحذير والمؤشرات، والتي تعرض مؤشرات مختلفة للدلالة على وجود مشاكل في السيارة أو للدلالة على حالة تشغيل بعض أنظمة السيارة. أزرار التحكم في العداد المشترك موجودة على عجلة القيادة. تستخدم الأسهم للتنقل في الشاشة ولتغيير المحتويات المعروضة. زر تغيير عداد المسافة وعداد الرحلة ومعلومات استهلاك الوقود. زر العودة للشاشة السابقة. زر الاختيار، ويستخدم أحياناً للتشغيل أو إيقاف التشغيل. تظهر كذلك رسائل وإشارات تحذيرية على شاشة عرض المعلومات المتعددة عند وجود مشكلة في السيارة أو في طريقة القيادة. تظهر شاشة المعلومات المتعددة أيضاً معلومات نظام الهايبريد من بداية تشغيله إلى حين إيقافه. تتضمن المعلومات مدة القيادة، المسافة المقطوعة، متوسط استهلاك الوقود، وحالة الوضع الاقتصادي.